السلام عليكم طلاب، شلونكم طلاب السادس اعدادي؟ محاضرتنا اليوم ادب انجليزي الصف السادس اعدادي. محاضرتنا اليوم كاثرين مانسفيلد اند ذا كناري. محاضرتنا اليوم هي كاثرين، حياة كاثرين وقصة الكناري، جميع الاسئلة اللي تخص حياة كاثرين وقصة الكناري. طبعا بعد ما نحذف عندكم محمد خضير والقصة مالته بقى عندكم كاثرين والكناري. نجي الى نمبر 1 question number 1 point number 1. نجي الى السؤال الاول. Who was Catherine Mansfield? من هي كاثرين مانسفيلد؟ She was a famous well-known modernist writer. هي كاتبة حديثة مشهورة. عزيزي الطالب، رجاء انتبه لهاي النقطة، هاي النقطة جدا مهمة بالامتحان الوزاري ومكررة. طبعا بمحاضرة اليوم راح اغطي لك جميع الأسئلة اللي تخص كاثرين وقصة الكناري، يعني ال10 درجات ان شاء الله ضمان يمك. نجي إلى point number 2. Where and when was Catherine born? أين ولدت كاثرين؟ أين ومتى؟ يعني في أي مكان وفي أي عام. She was born in New Zealand in 1888. ولدت في نيوزيلند عام 1888. هذا السؤال أيضا مهم. طبعا الأسئلة المهمة أنا راح أقول لك عليها، يعني أكثر أسئلة مهمة راح أقول لك عليها إن شاء الله. طبعا الأسئلة ما كثيرة. Where was Catherine brought up? أين نشأت كاثرين؟ She was brought in a wealthy family and she was the third of 5 children. نشأت في عائلة ثرية وهي الابنة الثالثة من بين أخوانها. طبعا مر هذا السؤال جاء اختيار فانتبهوا عليه، وهذا السؤال أيضا مهم. جاء اختيار أنه هي من بين الأطفال يا طفلة، فهي الثيرد، فانتبهوا لهذا السؤال، هذا السؤال أيضا مهم. نجي إلى point number 5. Why did she move to London in 1903? لماذا ذهبت إلى لندن عام 1903؟ هذا السؤال أيضا مهم. طبعا مثل ما قلت لك مخلي لك أسئلة جدا مهمة. She moved to London. هي ذهبت إلى لندن in 1903 to study music at Queen's College. ذهبت إلى لندن عام 1903 لدراسة الموسيقى في كلية الملكة. نجي إلى next question، السؤال التالي. What did she become while she is studying music at Queen's College? ماذا أصبحت بينما كانت تدرس الموسيقى في كلية الملكة؟ She became the editor of the college newspaper. أصبحت محررة في كلية الملكة. هذا السؤال مهم. pay attention to this question. انتبه لهذا السؤال، هذا السؤال مهم very important. نجي إلى next question. طبعا أسئلة سهلة ما بيها شيء. What did she do between 1903 1906? ماذا فعلت ما بين عام 1903 و 1906؟ She traveled around Europe. سافرت حول أوروبا. نجي إلى السؤال التالي. When did she return move back to New Zealand? متى عادت إلى نيوزيلند؟ She returned to New Zealand in 1906. عادت إلى نيوزيلند عام 1906. نجي إلى السؤال التالي. What did she begin to do when she returned to New Zealand in 1906? ماذا فعلت عندما عادت إلى نيوزيلند عام 1906؟ She began to write short stories. بدأت بكتابة القصص القصيرة. نجي إلى السؤال التالي. هي بدأت بكتابة القصص القصيرة. When did she move back to London? متى عادت إلى لندن؟ She moved back to London after 2 years. عادت إلى لندن بعد سنتين. تقدر تكتب فقط 2 years، يعني بس السؤال راح يقول لك when did she move back to London، تقدر تنزلها فقط تكمل after 2 years. عادت إلى لندن بعد سنتين. نجي إلى السؤال التالي question number 10. When did she become ill or what happened her in
1917. متى أصيبت بالمرض أو ماذا حدث لها عام 1917؟ انتبهوا هنا عندنا صيغتين للسؤال. Be attention to this question. انتبه هذا السؤال جدا مهم very important. متى أصيبت بالمرض أو ماذا حدث لها عام 1917؟ She became ill with tuberculosis in 1917. أصيبت بمرض السل عام 1917. هذا سؤال جدا مهم، انتبه عليه عزيزي الطالب. نجي إلى next question. السؤال التالي number 11 نقطة رقم 11. When did she die؟ متى هي توفت؟ She died in January 1923 at the age of 35. توفيت في كانون الثاني عام 1923 في سن 35. هذا السؤال أيضا مهم. Next question. السؤال التالي. What does she remained famous for? When did she became famous؟ بماذا اشتهرت؟ She remains famous for her collections of poems and short stories, The Canary, Bliss and the Garden Party. لا تزال مشهورة بمجموعتها الشعرية والقصص القصيرة الكناري والنعيم وحفلة الحديقة. نجي إلى next question. What are best her short stories؟ ما هي القصص القصيرة الأفضل لكاثرين؟ Her famous short stories are The Canary, The Bliss and the Garden Party. هي عندها The Canary والنعيم والحفلة الحديقة. Who is the writer author of The Canary؟ من هو الكاتب الكناري؟ هذا سؤال جدا مهم very important. Pay attention to this question. كاثرين مانسفيلد. كاثرين مانسفيلد هي الكاتبة. نجي إلى السؤال التالي، آخر سؤال من حياة كاثرين مانسفيلد. What are the characters in the story of The Canary؟ ما هي الشخصيات في قصة الكناري؟ طبعا lonely woman، امرأة وحيدة. الكناري a Chinaman who sold her the canary، رجل صيني باع لها الكناري. بعد ما خلصنا كاثرين مانسفيلد ننتقل إلى قصة الكناري والأسئلة الخاصة بها. طبعا منطيك أسئلة جدا مهمة بها. Who is the writer of the story of the canary؟ من هو كاتب قصة الكناري؟ مثل ما تعرفون منطيتكم إياها، قلت لكم كاثرين مانسفيلد. كاثرين مانسفيلد is the writer، هي الكاتبة. What is the idea the plot of the canary؟ ما هي الفكرة أو الحبكة من الكناري؟ هذا سؤال جدا مهم. It is about a woman lives only with her beloved canary which died at last. تتكلم عن امرأة أصبحت حزينة بعد وفاة الكناري خاصة مؤخرا. هذا السؤال جدا مهم. Pay attention to this question. هذا سؤال جدا مهم very important. فأرجع وأعيده لأن جدا مهم. What is the idea the plot of the canary؟ ما هي الفكرة أو الحبكة من قصة الكناري؟ It is about a woman، هي حول امرأة. lives، حول امرأة تعيش وحيدة lonely with her beloved canary which died at last. تتكلم عن امرأة أصبحت حزينة بعد وفاة الكناري خاصة مؤخرا. فهي امرأة تعيش وحيدة مع الكناري فتصبح أنه حزينة بعد موته. نيجي إلى next question. What is the kind of the story؟ ما هو نوع أو طبيعة القصة؟ طبعا هذا سؤال جدا جدا مهم، يعني دائما هيك سؤال يتكرر بالامتحان الوزاري. What is the kind of the story؟ ما هو نوع أو طبيعة القصة؟ It's a sad or tragic story، هي قصة حزينة أو مأساوية. طبعا مرات يجيك يقول لك إنه قصة الكناري انتهت sad، أو يقول لك tragic أو happy or happily، فأنت تختار tragic أو sad، أي واحدة من تجيك أنت راح تختارها لأن هي حزينة، انتهت حزينة. نجي إلى next question point number 4. In the canary
The women suffered from loneliness. في قصة الكناري المرأة كانت تعاني من الوحدة، فهي كانت تعاني من الوحدة، فهو هذا الجواب انه يجيك كتكملة ينطيك النقاط وانت فقط تكتب from loneliness. فانت كناري the women suffered وينطيك فراغ. في قصة الكناري المرأة كانت تعاني من فراغ، انت ايش راح تكتب؟ from loneliness، تعاني من الوحدة. Where was the big nail؟ أين كان المسمار؟ المسمار الكبير. It was on the right in the front door. كان على يمين الباب الأمامي. هذا سؤال جدا مهم جدا جدا مهم بدور الأول، يعني أتوقع يجيكم إن شاء الله طلاب السادس إعدادي دفعة 2025 دور أول. Point number 6. What were the people carried away by؟ ماذا جعل الناس يذهبون بعيدا بخيالهم؟ فعندك الجواب they were carried away by the canaries singing. هم يذهبون بعيدا بخيالهم بسبب صوت الكناري، وهذا الكناري دائما يغني، فالناس يذهبون بخيالهم بعيدا. ننتقل إلى السؤال التالي point number 7. What does the writer hear sometimes؟ ماذا كانت تسمع الكاتبة أحيانا؟ The writer hears the next people saying there must have been a cage hang from there. الكاتبة اعتادت أن تسمع الناس يقولون لابد من وجود قفص لطائر معين هناك. نجي إلى next question جدا مهم. How was the canary singing؟ كيف كان صوت أو زقزقة الكناري؟ The canary was singing wonderfully. كان صوته رائع. نجي إلى next question. From the window what did the writer used to see؟ من النافذة ماذا اعتادت الكاتبة أن ترى؟ She used to see people stop at the gate to listen or they lean over the fence. اعتادت الكاتبة أن ترى الناس يقفون لاستماع إلى صوت الكناري أو يتكئون على السياج. Next question point number 10. From the window what did the writer used to see؟ من النافذة ماذا اعتادت الكاتبة أن ترى؟ She used to see people stop at the gate to listen or they lean over the fence. اعتادت، طبعا هذا السؤال مكرر. اعتادت الكاتبة أن ترى الناس يقفون لاستماع إلى صوت الكناري ويتكئون على السياج. Why did the writer forget the evening stars؟ لماذا نسيت الكاتبة نجوم السماء؟ The writer forgot the evening star because the bird. الكاتبة نسيت نجوم السماء عندما جاء الطائر أو الكناري came into her life. The canary came into her life. نرجع ونعيد السؤال. Why did the writer، طبعا هذا السؤال جدا مهم، forget the evening stars؟ لماذا نسيت الكاتبة نجوم السماء؟ The writer forgot the evening star because the bird the canary came into her life. الكاتبة نسيت نجوم السماء عندما جاء الطائر أو الكناري إلى حياتها. Next question. Who came to the door? Why؟ متى جاء إلى الباب، بمعنى إلى باب بيت المرأة، ولماذا؟ The Chinaman came to the door with his bird sale. الرجل الصيني هو من جاء إلى الباب لبيع طيورة، فهو جاء يبيع الطير مالته. نجي إلى next question. The women bought the canary from فراغ. A Chinaman. هذا السؤال جدا مهم جدا جدا مهم. Very important. The women bought the canary from a Chinaman. المرأة اشترت الكناري من رجل صيني. نجي إلى السؤال التالي next question. How did the canary greet his owner in the morning؟ كيف كان الكناري يستقبل ملكه في الصباح؟ فهو شلون كان يستقبل ملكه في الصباح؟ He greeted her with a drowsy little note. كان يستقبلها بصوته الناعس والصغير، فهو دائما يستقبلها بصوت الناعس والجميل. Next question. What idea do the people have of birds؟ ما هي الفكرة المأخوذة من الناس حول الطيور؟ الناس عندهم فكرة أنه
الطيور هسه راح أشرح لكم إياها. People have idea that birds are heartless. يعتقد الناس أن الطيور أنه مخلوقات بلا قلب. Are heartless called little creatures. يعتقد الناس أن الطيور مخلوقات صغيرة باردة ليس لها مشاعر بلا قلب. الناس عندهم فكرة ماخذين أنه الطيور بلا قلب وصغيرة باردة ومخلوقات صغيرة باردة. انتبهوا لهذا السؤال، هذا سؤال جدا مهم بالامتحان الوزاري. Will the writer have another bird, another pet of any kind؟ هل للكاتبة طائر آخر أو أي حيوان أليف آخر؟ فشي أكيد no she won't. لا، ليس لديها. Next question. In the canary, what did the washerwoman use to say every Monday؟ ماذا اعتادت المرأة التي تقوم بالغسل كل يوم اثنين؟ She used to say why Mrs. didn't keep a nice terrier. كانت تقول لماذا المرأة المالكة صاحبة الكناري لماذا لا تحتفظ بهذا الحجر مكان راحة الطائر اللطيف. نجي إلى السؤال التالي السؤال التالي. Why did her heart feel hollow؟ لماذا شعرت أن قلبها فارغ أو أجوف؟ Her heart felt hollow because she saw her canary die. شعرت أن قلبها صار فارغ أو أجوف عندما رأت طائرها الكناري ميتا. هي شافت الكناري مالها مات. How does the story of the canary end؟ طبعا هذا السؤال جدا مهم. One of the most important question in the canary. كيف انتهت قصة الكناري؟ How does the story of the canary end؟ كيف انتهت قصة الكناري؟ It ends sorrowful, sadly, when the canary died. انتهت هذه القصة بحزن عندما مات الكناري. طبعا ما بقى شيء آخر سؤالي. What did the canary do to attract the attention of his owner؟ كيف كان الكناري يلفت انتباه مالكته؟ The canary used to hop from perch to another, tap against the bars and sip a little water to attract the attention of his owner. الكناري اعتادت إلى القفز من جانب إلى آخر عبر قضبان القفص وشرب القليل من الماء. نجي إلى next question and we will finish the lecture. نجي للسؤال التالي وراح ننهي المحاضرة. Why couldn't the woman in the canary take the nail out؟ لماذا لم تستطيع المرأة إزالة المسمار؟ Because the nail brought back the sweet memories of the bird to the woman. لأن المسمار يجلب للمرأة ذكريات سعيدة مع الكناري. طبعا we finished the lecture. طبعا هنا المحاضرة انتهت. وصلنا إلى ختام محاضرتنا لهذا اليوم. بالتوفيق طلاب الصف السادس إعدادي. هاي المحاضرة تضمن لك 10 درجات بامتحان الأدب. بالتوفيق يا رب لكم. وطبعا نمشي دائما على الطريقة الوزارية. وصلنا إلى ختام محاضرتنا هذا اليوم. Good luck طلاب السادس إعدادي.